حاجة كنحلم بها، حلم هذا كيحققها لك. الله الله الله. السلام عليكم la famille، vidéo spéciale كيف ما كتعرفوا شحال هادي في. المهم la famille، في هاد la vidéo غادي ن partager معكم ال cadeau اللي جبت لنبيله، وغن partager معكم واحد الجاكيطه كانت جابت لي وحده، باعتها ليا بالينسياغا، وباقا وحده باغا تبيعها، راه غنوريها لكم في الاخر. mais قبل غنوريكم فين شربت قهوة ومع من تقاويت ومع من تلاقيت، وخليكم معايا حتى الاخر باش تفهموا ال plan. Merci beaucoup. شوف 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 شنو، شوف كوكيز وحده ب2 اورو 70 الالمان. Non, non, sans sucre. Thank you. Merci beaucoup. Tenez, thank you very much. Merci. Merci à vous. بغات تعطيني ندوق، mais je t'explique parce que j'ai commencé le régime, c'est pour ça j'ai pris juste un café. Je vais donner à mon pote. مراد، دوق دوق انت يا خويا الاخضر واليابس، تو انطاك الثاني. oui. Dégustation. ولا بغيتي دوق قول لي، دوق قول لي. قول واش عندك شي موديل اخر يذوقو. حياة. قول واش عندك شي موديل اخر يذوقو. شكرا، thank you very much. ايوا. هادشي بنين. واو، تبليت. مراد تيشرب قهوه، قال لي دابا بغى ينوض يجيب، علاش؟ بغيت نجيب قهوة باش تولي تذوقني بداك الواعر، والله الا بنين تبارك الله. ولكن انا باش كنعجبك bien organisé، خاطر خويا سباطا ديما عطاني اخويا ما بقاش يتقادع. La famille، كنت جالس في القهوة انا ومراد، وانتم عارفين كلشي كيقول لي TN مشرمل مشرمل، ودابا غن prouver لكم باللي راه ماشي المشكل في ال TN، راه الناس اللي كيلبسوها هما اللي عندهم المشكل. تلاقيت مع واحد جوج بنات ما غيبانوش لحقاش دايرين الزيف وال style ديالهم زوين وضاربين TN، وقلت لها والله حتى غنصور، قالت لي ماشي مشكل. Donc راه من ال style ديالهم باينين تبارك الله محجبات ما شاء الله عليهم. واه هي TN، وريهم عافاك. الله الله، شوف شوف، ها انتم، راه المشكل ماشي في TN، وما شاء الله غير ما بغيتش نصور les visages، ما شاء الله عليهم، شكرا بزاف. كتفهموا العربيه؟ انت algérienne قلتوا لي ولا؟ ما شاء الله عليكم وشكرا بزاف، thank you، ciao ciao، bye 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 bye. C'est à moi, please. Flower. مراد مسكين célibataire depuis longtemps. يلا قهوة كبيره. المهم la famille، بعد ما شربنا القهوة وضحكنا شوية غنمشي نتلاقى مع نبيلة دابا. نبيله، انت جيتي من تركيا كطير على المغرب، غريبه، تركيا اباري، ما خليتي حتى بلاد. باش نجيب لكم code promo حمادة 55 ناقص 10%. صافي 10%، ديري مع 20%، خلينا نزرع الشعر. نحيد 800. ها؟ نحيد 800. 800 اورو على الفلوس. على وجهك. خوتي صحاب الزراعه، هاي عبور درتي معاه مزيان. عبور قلت له دابا يجي يدير اللحية فابور، ما بغاش. حلفي؟ والله. عبور خويا. تما. قبل لحية. نبيله، فين هما الجاكيطات؟ غدا. عندها الجاكيطات دايرين 2 المليون وحده بالينسياغا، بغات تبيعهم ليا، وغدا غنتلاقى معاها غتجيبهم ليا، صافي. وجودي انت خاصك تجي. غدا نشوفهم كي دايرين. هاكي اللعيبة ديالك. Où va c'est le meilleur. وريم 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 وريم، الله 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 الله، كي غيجيوك. هذا كنت باغا ال rose، ولكن هادو يمكن حسن. والله تحسن، ال rose كيبانوا بحال الميطاسيا، هادو واعرين. شكرا بزاف حمد، الله يحفظك. صحتك اي حاجة وراحتك. كنحلم بها حمد كيحققها لك. الله الله الله. والله الا رجوله، الله يحفظك. صحتك وراحتك. الله يحفظك. غدا تهلاي فيا في الجاكيطات، صافي. كلشي دابا ديالك. غنمشي la salle مع الدراري، وغدا نتلاقاو ان شاء الله في شاتلي. كلشي ديالك اشيرك، كما قلتي لي شت. دابا انا عارض عليك، انت اللي غتعرضي عليا. كون قلتي لي، نسيت الستاف، كنا قلتي لي شت دخله بحال قصري كنت مشيت ليه. فين غادا؟ هنا لداخل. La famille، كنت déjà جيت مع نبيلة هنايا، présent ات ليا الجاكيطات. الصراحة هذه خديتها ما عندها، تعاملت معايا مزيان، ولكن بقى وحده بقات وحده بغيت ن présenter عليكم، mais قبل شوف بشحال خلات لي هذه. ونص، يلا سير. 2500 اورو، والله الا 2500. ايه، فيها قبر. خليها خليها خليها. شوف، قلت له يخلص هو 400 ونخلص له الفرق، ما بغاش، بغيت نخلص لك الفرق. بغات ليا cadeau جاكيطه ديال شحال من مليون، قالت لي خلص داكشي اللي بغيتي ونزيدك انا، قلت لها لا والله ما بغيت. والله جيت رجل معاك. لا لا. خير سابق ولا ظريف حمادة اي حاجه. شوفوا مثلا هاد النضاضات دايرين شي 700 ولا 600 وشي حاجه، حضرهم ليا. المهم la famille، كما سمعتوا هي بغات ترجل معايا في الجاكيطه حيت déjà تعاملت معاها في النضاضر، ولكن الصراحة ما بغيتش. ما بغيتهاش تزيد حتى شي حاجة من عندها. المهم راه خديتها من عندها، تعاملت معايا، وباقي الجاكيطه الحمراء اللي بغا شي واحد، وباقي واحد الحوايج هما كما كتشوفوا عندها بالانسياغا، عندها بزاف د الحوايج بثمن مناسب. المهم نخلي لكم انستغرام ديالها، دخلوا عندها. حتى الناس اللي باغيين يديروا الزراعة راه دير معاكم ثمن زوين، سواء اللحية سواء الشعر. مرحبا، نبيلة حاضره ناظره.